تعالوا نسمع مع بعض كيف تكون أصوات القلب. صوت القلب الطبيعي بيكون صوت ضيق الصمام التاجي أو الصمام المترالي اللي هو ميترال ستينوسيس. صوت ارتجاع الصمام المترالي أو مترال ريجرجيتيشن. تضيق الصمام الأورطي أو الأورتيك ستينوسيس. صوت تغيير الصمامات بالمترال فالف ريبليسمنت. وهيك بنكون سمعنا كل أصوات القلب كيف تكون. باي.